بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في هذا الفيديو إن شاء الله سنقوم بإنجاز بعض التمارين استعداد للفرد الثاني بالنسبة للدورة الثانية بالنسبة للدولي. Préparation de contrôle numéro 2 semestre 2 physique. Exercice numéro 1. convertir c'est-à-dire يعني حول. عندي هنا 120 ملي أمبير، بغيت نحولها الأمبير. اشنو كندير؟ فيما كنبغي نحول ملي أمبير لأمبير كنقسم على 1000، يعني 120 إلا قسمتها على 1000 غتعطيني تقريبا 0.12. يعني هنا نكتبها 120 نقسموها على 1000. هاد العملية هذه ممكن ديروها غير في كالكولير، أنا دابا درتها غير باش تفهموا المرة الجاية في ليكزارسيس الاخرين غنكتب النتيجة مباشرة. بالنسبة لهنا شنو عندي الامبير نحولها لملي امبير. الا كانت عندي الامبير بغيت نحولها لملي امبير كنضرب في 1000، يعني 0.03 نضربها في 1000 غتعطيني هي 30 ملي امبير. بالنسبة للعملية الرقم الآخر عندي 4.5 ملي أمبير، بغيت نحولها لأمبير، يعني من ملي أمبير كيف قلنا نحولها لأمبير كنقسمو على 1000. إلا قسمت 4.5 على 1000 غتعطيني هي 0.045 أمبير. بالنسبة للعدد الآخر عندي 1.2 ملي أمبير نحولها لأمبير، لا ميم شوز حتى هي كنقسمها على 1000. إلا قسمتها على 1000 غتعطيني 0.012 أمبير. بالنسبة لهنا عندي 30 أمبير كذلك مثال بغيت نحولها لملي أمبير، يعني من الأمبير لملي أمبير كنضرب في 1000 غتعطيني هنا 30,000 ملي أمبير. كذلك مثال هنا عندي ملي أمبير نحولها لأمبير كنقسم على 1000 غتعطيني 0.025. هذا بالنسبة للإكسرسيس نيميرو 1. بالنسبة للإكسرسيس نيميرو 2 كومبليتي باغ لي مو سويفون. عندي نود يعني هنا العقد، هنا عقدة إيكال تساوي سورطونت الخارجة، هنا صيغي يعني على التوالي أو سلسلة. دون زان سيركوي أو يعني هنا غتكون أو صيغي. l'intensité de courant est la même en tout point de circuit، يعني مجموع الشدات اللي كتكون إلى ميم، يعني مجموع الشدات اللي كاينه كتكون هي نفسها في نفس النقطة بالنسبة للدارة الكهربائية. هذا بالنسبة يعني بروميير فاز. دوزيام فاز عندي هنا لا سوم دي زانتونسيتي دو كورونت A1، يعني مجموع شدات التيار A1 اي à la somme des intensités de courant، يعني هنا A1 كوا يعني A1 نود A1 نود encore égal sortante، يعني هنا مجموع شدات تيار A1 نود يعني بالنسبة للعقدة et à la somme des intensités de courant، يعني هنا غتكون لا سوم دي زانتونسيتي دو كورونت. هنا مادام هنا عندي سورطونت في ليكزارسيس غتكون هنا اونطون ان نود اي ايغال، يعني هي تساوي اي ايغال à la somme des intensités de courant sortante دي نود. بالنسبة للعقدة سي لا لوا دي نود، يعني إنه قانون العقد. exercice numéro 3. observe les 3 figures suivantes. عندنا بالنسبة للفيغور A لاحظوا معايا هنا كنشوفوا العقدة هي هذه. لاحظوا معايا E1 يعني هنا انترونت يعني التيار الكهربائي بالنسبة للتيار A داخل إلى العقدة. بالنسبة للإي2 كذلك مثال لاحظوا معايا السهم أنه داخل إلى العقدة. بالنسبة للتيار الكهربائي 3 يعني خارج. اش كنعرفوا حنا قانون العقد أن مجموع التيارات الكهربائية الداخلة إلى العقدة تساوي مجموع التيارات الكهربائية الخارجة من العقدة. كذلك مثال بالنسبة للفيغور B لاحظوا معايا عندي هنا
اي 3 هذه اي 3 داخله الى العقده، اي 1 داخله الى العقده. بالنسبه لاي 2 خارجه من العقده، يعني ان اي 2 كتساوي مجموع التيارات اي 1 و اي 3. كذلك وبالتالي بالنسبه لفيغور نيميرو سي، عندي هنا اي، هذه العقده عندي هنا نود، هنا اي 2 داخله الى العقده، اي 3 و اي 1 خارج، تيارات خارجه من العقده، يعني ان اي 2 تساوي مجموع اي 1 زائد اي 3. Première question, donnez la relation entre les intensités de chaque figure. يعني عطى العلاقة بالنسبة للشتات بالنسبة لكل شكل. بالنسبة لفيغور أ، لاحظوا معايا بأن كنشوفوا قانون العقد أن مجموع التيارات الخارجة تساوي مجموع التيارات الداخلة. فين هو التيار الخارج هنا؟ لاحظوا معايا هو اي 3، يعني أن اي 3 تساوي اي 1 زائد اي 2. هذه لا غولاسيون اونتر لي 3 زانتونسيتي. بالنسبه لهنا زانتونسيتي بالنسبه لفيغور بي، عندي هنا اي 2 كنشوفوا التيار اللي خارج اش كيساوي ليا، كيساوي ليا اي 1 بلس اي 3. بالنسبه للسي لا ميم شوز، عندي هنا اي 3، عندي هنا مجموع التيارات يعني اي 3 بلس اي 2 ايكال بلس اي 1 ايكال اي 2. اي 2 هي اللي داخله العقده، يعني التيار الداخل هنا التيارات الخارجه يعني تساوي اي 3 بلس اي 1. هذه العلاقه ما بين مجموع شدات التيار، شدة التيار استسمح مش التيار، شدة التيار لانتونسيتي. بالنسبة لكاستيون نيميرو 2، كالكولي intensité et 2 en ampères si on a E1 égale 0,4 ampères et E3 égale 1,5 ampères. هنا خاصنا نحسبو في لا فيغور نيميرو 1 او ا، لا فيغور ا. لاحظوا معايا بان خاصنا نحسبو اي 2 الا كان عندي يعني 0.4 اي 1 كتساوي 0.4 و اي 3 تساوي 1.5. اشنو الغولاسيون اللي عندنا لا فيغور ا؟ نكتبو هي الاولى، عندي اي 3 ايكال اي 1 بلس اي 2. اشنو حنا باغيين نحسبو؟ باغيين نحسبو اي 2، يعني هنا غنخرجو اي 2 كتساوي اي 3 موان اي 1. اي 3 شحال عندي كتساوي؟ هما عطينا ليا كتساوي 1.5 امبير. شوف 1 موان اي 1 اي 1 اللي عندي كتساوي ليا 0.4 امبير، يعني ان اي 2 كتساوي 1.5 الا حدنا منها 0.4 كتعطينا 1.1 امبير. كنتمنى تكونوا فهمتوا بعض التمارين كاستعداد للفرض الثاني، الدورة الثانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.